وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة في الدارين، وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة، وإن كنا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله للعالمين رحمة، وأنزل عليه الكتاب والحكمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. إخوتي المتحابين في الله، إننا اليوم نتحدث عن فضائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح فيقول حازم: من أنت؟ فأقول محمد. من أنت؟ فأقول محمد. فيقول: بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أكثر الأنبياء تبعا يوم القيامة، وأنا أول من يقرأ باب الجنة. هذا رزق من فيض وقطر من بحر فضائل الرسول صلى الله عليه وسلم، وكأني بالنفوس المؤمنة تطير شوقا وهي تستمع إلى تلك الآيات والأحاديث، تتمنى أن تمثل بين يديه الكلمتين وأن تقدم روحهما رحيضة اللذوذ عنه. وليس عجيبا أن يحب المسلمون نبيهم كل هذا الحب، وهو الذي كان السبب في شرفهم وعزهم وانقاذهم من النار إلى الجنة. وإن محبته صلى الله عليه وسلم من شروط الإيمان، فقد روى البخاري عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أكثر الأنبياء تبعا يوم القيامة، وأنا أول من يقرأ باب الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. كما أن محبته صلى الله عليه وسلم سبب لحصول حلاوة الإيمان، فقد روى البخاري عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. كما أن محبته صلى الله عليه وسلم سبب لحصول حلاوة الإيمان. أكتفي بهذه الكلمات، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.